السلام عليكم، j'espère que تكونوا كامل ملاح. اليوم راني حندير لكم les petits fours بالزيت ويجوا يذوبوا في الفم. هنا عندي 3 حبات تاع البيض، ديروا حبه بيض entier، 3 بيض. وهاد les petits fours يجوا شابين، يجوا هايلين، طريين بزاف بزاف. هنا عندي شفتوني شحال درت السكر، زيدوا نقصوا، ديروا نص، انا درت النص وزدت deux doigts ولا parce que يجيكم حلو بزاف بزاف. هنا عندي un verre تاع مايزينا، بصح عمروه هكا يجي bombé كلش خطره وحده. هنا ديروا نص مغرف تاع la vanille، parce que هاد les petits fours يحبوا la vanille بزاف. وشفتوني شحال درت الزبدة، نص مغرف هايليك زبدة. وعندي كاس تاع الزيت، كلش خلطوه à la fois. دوكا خلطوه très très bien. شوفوا كيفاش جا المايزينا مع الزيت مع تجي هايلة. دوكا انا درت الكاس الاول، خيطوه très très bien وتولي كريم. وتزيدوا ديروا la vanille تاع liquide اللي عندكم، ولا ما عندكمش معليش ديروا غير la vanille وخلاص، parce que هاد les petits fours يحبوا بزاف la vanille. هنا درت الكاس الاول تاع الفارينه، زدت درت sachet levure chimique وخلطت. والفارينه ديروا غير بالعقل، parce que كاين فارينه اللي تشرب وكاين فارينه اللي ما تشربش. هاد les petits fours ما يحبوش يجوا يابسين، ما يحبوش يجوا يابسين بزاف بزاف. هنا زدت الكاس ال deuxième، صافي درت كاس مايزينا bombé ودرت 2 كيسان تاع فارينه. هنا هذا الكاس تسمى كاس مايزينا bombé و2 كيسان فارينه، وهذا troisième verre de farine. هذا troisième verre راني ندير غير بالعقل، ما ديروش à la fois، ديروا غير بالعقل. قادرين كل وحده فارينتها، قادرين ما ديروش كامل، راني نزيد غير بالعقل. هي la pâte كي تجي بزاف بزاف جارية رايحة على بالكم ما تطلع لكمش، حتجيكم شغل بلاطيه، وكي تيبس ثاني ما تجيش شابه. نزيد شوية، ندير بيدي دركا، حنا ولفنا نغنجقو بيدينا. دوكا غير بالعقل شوفوا شحال بقى منه، دوك نشوفوا لا نزيدو ولا ما نزيدوش. زدت شوية كل ما بيدي باش نعرف. راني غير بالعقل ونزيد. parce que كي تكون بزاف جارية تاني ما تجيش. شوفوا كي تلصق مازالت. نموها très bien، هي ما تحبش تجي يابسة بزاف باش تمشي لكم في la poche. شوفوا la pâte كي تبان شابه طرية وكلش. خلاص هنا خلاص ما نزيدش، نلمها très bien، لازم تجي رطبه. شوفوا كيفاه جات، شفتوها كي طرية، هذه هي هكا تجي. هنا راني ندير انا عندي شوية la poche تاعي عيانه، درت لها sachet تقلقني parce que جاية تاع القماش، شغل تلصق لي هذوك تاع الكاوين اللي ملاحة، parce que تاع الاخرين ماشي واسمهم سيليكون تاني ماشي ملاح يترتقوا، بصح تاع الكاوي هما اللي ملاح. انا درت لها sachet لداخل، درت لها sachet باش تمشي لي شوية، تعبتني تقعد لك نص la pâte تقعد لداخل la poche. شوفوا درت لها sachet. كون ما درتلهاش sachet حسراه نصها يقعد كامل داخل. شغل تجبدوه ديروا هكا وتجبدوه هكا، شغل طلعوا هكا تكرازوها باش تجي، parce que كاينه une astuce باش كيفاش ديري la poche تخدمي بها. انا غير la poche تاعي ماشي مليحة، درتهم دويرات ودرتهم درك راني درت ال four يسخن، دوك نكملهم ونديرهم يطيبوا. الطياب تاعهم طيبوهم بالطبع ماشي كامل مواسين، وشوية يجوا غاز هكا محمرين. خلاص هنا طيبتهم. دوك هنا ندير في la gelée، parce que la gelée تاني ça donne un goût تمد واحد le goût شباب. la gelée يجوا كيما تاع اللي يتباعوا. انا في الحقيقة عندي la recette تاع اللي يتباعوا، خطره الجاية نديرها لكم، يجوا 100% ما كاش، ماشي هذوك اللي يجوا سوقيين يجوا بالزيوتات ولا لا، اللي يتباعوا عند les boulangeries اللي الكاطو تاعهم الله الله شابين بزاف. كاش نهار نعاود نسيهم معاكم. دوك هنا نكملهم وذوبت شيكولا باش نواسوهم. ذوبتها ما وريت لكمش شيكولا، وجدتها. ودوك نبداو نديرو لهم في الشوكولا. شوفوا هنا هذه الشوكولا تاع الميزان ماشي شوكولا الاخرى، parce que انا ندير كاطو بزاف نشي غير تاع الميزان، ولا غير تساعد تاع الميزان هايلة هايلك. وانتم تشوفوها تحقروها بزاف اللي يقولوا لك ماشي شابه، بصح لازم تعرفوا تخدموها. شوفوا كيفاش ديروا كيما راكم تشوفوا bain-marie، تشدوها تقطعوها هكا ولا ترابوها ولا ما على باليش، تقطعوها des petits dés هكا، ومن بعد ديروها تنقصوا le feu، ديروها في الكاسرونه وديروا لها شوية زيت. بصح كي تبدا تسخن الكاسرونه تنحوها فوق النار وتبداو تخلطوا، parce que لا خليتوها فوق النار راح تولي لكم une pâte. بزاف اللي تقول لي ما تعجبنيش هاد الزبدة هاد الشوكولا، انا هاد الشوكولا كي نديرها تخرج لي مليحة ما شاء الله. parce que علاش؟ لازم تعرفي كيفاش تخدميها، تعرفي كيفاش تخشوفي كيفاش جات تبرق وكلش. الا خليتيها فوق النار والغاز تبطى فوق النار على بالكم تولي لكم une pâte. لازم غير تبدا الكاسرونه تاع الماء تسخن، ما تغليش، تخلوهاش تغلي، غير تبدا تسخن تجبدي الكاسرونه وتبداي، وهذيك الشوكولا تكون مازال ما دابتش مليح، تجبدي الكاسرونه تبداي تخلطي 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 حتى تذوب مليح، الماء يكون déjà سخون، ما تخلوهاش برك تغلي، parce que الا غلات لكم رايحة الشوكولا حتولي لكم une pâte وما تجيكمش شابه، ما تجيكمش تبرق، تجيكم مكوره. هذه هي l'astuce تاعها. les boulangeries باش راهم يخدموا بهذه، حنا يخدموا لكم بهذيك دادا ولا واسمها، ما يخدموا لكمش بهذيك، هذيك باطا واش راح دير لهم، هذه هي اللي يخدموا بها les gâteaux. هنا ça y est اني كملتهم كامل. شوفوا كيفاش جاو، شوفوا الشوكولا كي جات تبرق، تخلوهاش ثقيلة، ديروا لها شوية زيت باش تجيكم خفيفة، باش la couche ما تجيش خشينه. شوفوا هنا جاو surtout كي يقعدوا، ما نقول لكمش كي يقعدوا يذوبوا في الفم، سيوهم والله ما تندموا عليهم، غير بنان ما ينشبعوش. bon هنايا اني كملتهم، شوفوا كيفاش جاو. هذيك المايزينا عطات لهم طراوه تاني. هنايا 1 نوفمبر جوزتو في Alger، خليكم معايا تشوفوا غير شوية، ما وريت لكمش كلش 1 نوفمبر، ومن بعد نديكم معايا الصابلات. وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم، ومع السلامة.